السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. رجعت لكم فيديو جديد معكم محمد عبد الله. قبل ما نبدأ فيديو النهارده ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. إذا في ليلة من ليالي برشلونة الجميلة بيعيد على كل مشجعينه بالفوز على باريس سان جيرمان في ملعب حديقة الأمراء بنتيجة 3-2 في ليلة أبدع فيها رافينيا وكريستنسن وبدري وجوندوجان، وليلة فشل فيها كيليان امبابي ودوناروما وضيعوا باريس. في ليلة الحمد لله باريس فايزة، ما قدرش يعمل اللي هو عايزه وقدر خط الدفاع يحكم سيطرته عليهم هو وديمبلي إلى حد ما. في ليلة يعني شايف ان هي من اداء كبرشلونة اداء كويس جدا الى حد ما. بالنسبة للكواليتي اللعيبة اللي موجودة، يعني الماتشات دي اللي بتظهر اللعيبة الحاسمة، اللعيبه اللي يعني مثلا واحد زي رافينيا الناس بتلوم عليه وينتقدوه دايما وشايفين ان هو مش كواليتي برشلونه، وانا اتفق معاكم، لكن اللعيبه اللي زي دي لو خيرتوا خيرتني بينه وبين هالاند، لا هقول لك رافينيا قدر في الماتش ده يحسم الماتش بهدفين، على عكس هالاند في ماتش الريال ما قدرش يعمل اي حاجه او مساهمه هدفيه. انا عارف ان ممكن الكلام اللي انا بقوله ده بالنسبه لناس كتير يبقى ضرب من ضروب الخيال او الجنون، لكن يعني احسبها مع نفسك كده. لعيب زي هالاند يسجل 40 جون في الموسم مثلا، لكن يجي في الماتشات الكبيره الماتشات الحاسمه ماتشات خروج المغلوب قدام الفرق الكبيره ما بيديكش الاداء او يحسم لك الماتشات. خلافا على ذلك رافينيا اللي بنشوفه اوقات كتير لاعب برازيلي ما بيعرفش يراوغ، ما بيعرفش يعمل اي حاجه بالكوره، لكن تيجي الماتشات الكبيره في الماتشات الحاسمه بتلاقي رافينيا بيحسم لك ماتشات كبيره. بتلاقي رافينيا وقت ما بيكون الناس بتهاجمه ونازلين انتقادات وتقطيع في الراجل، لا الراجل بيقدر يحسم لك الماتش قدام باريس. في انتظار العودة طبعا على الملعب الكامب نو او الملعب البديل، لان الكامب نو بيتجدد. طبعا نيجي نتكلم عن تشافي وتغييراته، يعني بنتكلم عن تغييرين قلبوا الماتش حرفيا، تغيير بدري وتغيير كريستنسن. بدري بينزل هوب على طول صناعه بعدها بدقيقه ولا دقيقتين، كريستنسن بينزل هوب دقيقه 2 بيسجل هدف. يعني تغييرات سحريه بكل معنى الكلمه. يعني بدري من اللعيبه الكواليتي، يعني للاسف الاصابات ممكن تنهي لاعب زي بدري. بدري لاعب شغله كله وحلاوته كلها في اسيستاته في تحركاته، يعني ما تستناش من بدري مثلا تصويبه صاروخيه ولا حاجه زي كده، لا بدري لاعب تحطه في نص الملعب يقدر ينقلك من الدفاع للهجوم بتمريره واحده يخليك قدام الجون، لاعب تمريراته مفتاحيه يعني حاجه زي السحر كده في الملعب. بجانب طبعا جوندوجان من ساعه ما مشي من السيتي مؤثر. يعني نشوف منظومه السيتي دلوقتي من غير دي بروين وجوندوجان الدنيا واقفه معاهم خالص، اضافه كبيره يعني تقدر تقول ايه سرقه حلال. طبعا بالنسبه لبقيه اللعيبه يعني اداء كويس لحد ما. باوكو بارس طبعا ما تلومش على الراجل، لا انت بتتكلم في لاعب 17 سنه، ما تحاولش ان انت تشيله الهدف الثاني بتاع باريس او تحاول تشيله الليله. يعني لاعب صغير في السن ما تحاولش ان انت تشيله الليله، لسه ما عندوش خبرات، لكن الكواليتي موجود والفنيات موجوده، لكن ما تحاولش تشيله اي حاجه في المباراه. بالنسبه للناحيه الثانيه ماتش اتلتيكو بروسيا دورتموند، مفيش حاجه جديده، مفيش مفاجآت. اتلتيكو بيفوز بنتيجه 2-1 على بروسيا دورتموند. بروسيا اللي فيها حاله من حالات التخبط، مفيش مدير فني ثابت، مفيش لعيبه ثابته، مفيش تشكيله ثابته، مفيش نجوم في التشكيله. على الناحيه الثانيه اتلتيكو بيعيش الموسم ده
حاله انتفاضه بالذات لجريزمان ومراتا ودييجو سيميوني بيعمل عظمه السنه دي. ربنا يستر بس في ماتش العوده بروسيا ما تعملش حاجه او اتلتيكو ما يدافعش بزياده وبروسيا تكسب. على الناحيه الثانيه باريس وبرشلونه برضو نفس الكلام. يا رب بس الحاج تشافي ما يتفزلكش ويعمل خطه دفاعيه زياده عن اللزوم وندرس بسببها ونطلع. يعني ربنا يستر. يعني احنا اللي ابتدعنا الريمونتادا الشهيره قدام باريس، مش عايزين بقى سيناريوهات زي روما وليفربول والكلام ده. يعني احنا استوينا من الكلام ده. بس ده اللي كان معانا في حلقه النهارده. ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. سلام.